تاعنا موالف نخرج بالخميس. نهار الخميس fin travail نجو نخرجوا. ومن بعد حرصوني بشوية هكذا، وانا كنت مرة شوية les angines ومنايا، قلت والله ندير لهم costume. جينا خارجين صح، رحنا مشينا سيدي خالد، نمشي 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 واحد ساعة تاع même pas ساعة تاع طريق، مشينا بالعقل. كي سمعت الزقا نطق موح موح، قلت له يا سيدي تسمع الزقا تاع السيد هذا؟ قال لي يعني نسمع. ومن بعد ما كاش زقا، نضت انا راني نزقي، راني نزقي انا ال courant كي كنت نزقي هو كي كان يزقي هكذا، الريح كان يجي الصوت تاعو يجي لعندي، courant شرقية، الريح شرقي، وانايا هو كي نزقي انا الريح تاعي يروح هكذا، ما يسمعليش، هو ما يشوفني انا ما نشوفه. ومن بعد واحد 5 minutes بدا يصفر بالجيليات تاعو، بدا كي سمعت الصفر تاع الجيليات. ومن بعد نطق موح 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 صاحبي هذا، قال لك يا ودي لاق نروح. شفت انسان بدا يلعب بيدو، قلت له هذا راحي، معليش، قلت له هذا راحي. لحقنا لعندو، قلت له لحقنا لعندو رفتو. انا كي رفتو ما على باليش بحراقه ولا، انا قلت بالك فلوكه من جماعتنا ولا. قال لك رانا في 11. تم كي قال لي في 11 تم بدات la panique. في 11 وين نطيق نطلعهم انا فلوكتي انا في 11 فلوكه كيما هذه ما تطلعش 11 بنادم. ومن بعد واش درت انا كي في 11 انا جي طلعت واحد وواحد راه يسقي من هيك. انا لطول جيت نرفد هذاك، شفت فلوكه تحتي. انا واش درت؟ قلت نروح عند مول الفلوكه، رحت عند هذا قلت له ودي ما تقلقش، قلت له ما تخافش دوك نولي لعندك. هبطت عند الفلوكه التحتاني هذاك، مشيت معاه واحد 1 كيلومتر، هبطت لعنده طلعته، انسان شيخ، انسان كبير عنده moteur neuf neuf. قلت له تبعني. كي لحقت لل deuxième عيطت لسيدي علي خمري، الله سيدي علي خمري هذا من درع بن خده يخدم رايس. عيطت له سيدي علي، قلت له يا سيدي علي ودي يعني لقيت عباد تقلبوا بالفلوكه، كيفاش نديروا لهم؟ سيدي علي بارك الله فيه هو دار لي ال courage، قال لي يا ودي رانا جايين، قال لك انا في البحر، قال لك انا جاي. حنا زدنا مشينا، لقيت ال troisième، لقيت ال troisième فيستا تاع ال cuir ومن جا قلت له على ما تجي انا، قلت له على ما تنحيش الفيستا تاع ال cuir، heureusement ما نحاش الفيستا تاع ال cuir، الفيستا تاع ال cuir هذيك اللي سلكاتو. زدت طلعنا ال troisième، زدت مشيت، زدت طلعت الفوق، انا ريسكيتها l'essence كان هذاك على ربي déjà ما تخممش كاع، déjà لحمي كان ميت انايا. انا ماشي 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 ماشي، زدت لقيت ال quatrième، ال quatrième زدنا طلعناه. كي ال quatrième انا نطلع في ال quatrième شفت ال cadavre هذاك، شفت انسان ميت فوق اللوحة، ميت باين راسو داخل الماء. كانوا يعيطوا لي وراك وراك، ما لقاونيش ال poste فاش راني. انا نفهم لهم، قلت لهم راني في سيدي خالد في ال large، فهمتي؟ فهما ما لقاونيش، هم يحوسوا يحوسوا. ومن بعد الطو كان يمشي، شكون كان يمشي اللي يلحق قريب يلحق لعندي؟ سيدي علي خمري. قال لي، قال لك لقيت واحد ميت. هو كي كان يمشي في الطريق لقى واحد ميت هكذا، لقى واحد ميت، عيط la marine خاطر كانوا قدامه la marine رفدوه. زاد كي جا مولي زاد لقى واحد حي، هذاك اللي كانوا يوكلوا فيه، فهمتي كيف؟ صافي دوكا انايا لقيت اربعة طلعتهم، والميت اللي كان رابطو، والشيخ هذاك اللي طلعت معايا رفد واحد داه وحطوه هنا في ال port ولا ما شفت من حطوه. وسيدي علي خمري لقى واحد ميت وواحد حي. هاي الحكاية كيفاش كاين. نبقى في.